هاي المنطقة هون قدامك يعني من 7 8 سنين بتيجي عليها ما بتعرفها، خضرة. أربع 5 سنين كانت جنة الدنيا هون حوالينا، جيرات كتير، ميات عودت الأرض. وكل الخلق مشتغله خضار هيك، ما بشوف شيء ارض حمراء، كله خضار، مية الري كويسه ومشغلتنا. أنا علي بن محمد سليم التيتفي، سكان الباب. عنا غنم وعنا يعني أراضي وعنا كل شيء. كنا قبل نزرع عن طعام الغنم، ناكل نحلي. 5 6 سنين كان الوضع أحسن، يعني كان في مي ري، كان في شيء يعني كنا قبل نسقي هدول البرك، هدول تبعت الري، هدول العنفات هدول عندك هونيكي. يعني كانت قبل في مي، يعني تفتح تسقي مثلا ليل نهار ما تقول بس، يعني تشيل مثلا تزرع حنطة، تزرع شعير، تزرع قطن. هلا ما ضل لا قطن ولا ضل شيء. أنا وليد خزمة من مدينة الباب. أنا منخلقت بهالزراعة، كاسة بير 157 متر. كان عندي غنمات بعتن لما انحكست هجب، ومهجب ما طلع عنا ولا انقطعت مي. بالشتاء في مي، بالصيف ما في مي. نزل مطر بس راحت، هلا مطر راحت منسوبة على الخالص. الشهر الخامس كان في مي كويسة، عملنا زرعنا وتكلفنا. لشهر السادس نص اخر السادس عمت راحت المي. بجيب من عند جاري بالموتور هذاك، وفي موتور ثاني بنجيب على ربع ساعة ونص ساعة، وما في. تركنا الزرع على الخالص، والزرع كله يبسان ومي ما في. نشتغل على المي سبب قلة الشغل نفس الوقت، يعني شغلي هويني ومي شغلتنا هي ولا هي، وعم ننقل بهالمي وكثيرين سيارات كثير عم تنقل، مو بس انا، كثير ماكن يعني وما عم بتلحق. كنا عم نحمل من هون وناخذ على البلد، ما ضل، صرنا قلبنا العدام شوي. هلا عم نقوم نجيب لنا نيكي من سوسيان ومن هون بعد سوسيان. معدل احتياج المدينة كان أكثر من حوالي 25,000 متر مكعب للمياه يوميا. سابقا مدينة الباب ترتوي من محطة عين البيضاء. المحطة بتبعد حوالي
خط نظر 14 كيلومتر عن الباب. المحطة كانت تعطي ما معدل غزارة مياه حوالي متوسطا 1100 متر مكعب في الساعة. هالمياه بتنضخ عن طريق المحطة لخزان جبل عقيل في الباب، ومن جبل عقيل باتجاه الشبكي بالإسالي. طبعا احنا كان في عندنا مشروع الري، ببدأ من محطة الشربعي المحطة الأولى وبنتهي بمحطة على جبل الدير بالباب. هذا المشروع بذكر بيروي حوالي 6500 هكتار في المدينة. بعد سيطرة النظام على محطة علي بيضاء وجنوب الباب تم قطع المياه عن المدينة، وهالمشكلة صار لها حوالي 4 سنوات تقريبا. هذا بيؤدي لانخفاض مستوى المياه، بيؤدي لخسارتنا للبقعة الخضراء في المدينة. جيراننا هدول هوني قلعوا، بعد القلعوا هذا الورد هون يبسين على الخالص. طلع يعني هذا الورد هون مع قبيلك يبسين على الخالص. هاي الدرة زرعوها على اساس انه في مي، ما في مي كان يجيب تعبروها بالغنمات. عرنوس معها شو منها. كانت قبل هي كلها رميمين هون، كلها قلعناها. بلشنا بالرميمين وبلشنا وبكره بنبلش بحالنا كمان. يعني بصير بنموت شوي شوي، ما في مي. خضرة تناكل نحن وولادنا ونعيش يعني من هالبستان. يمس ما في مي نصحي، قطعنا الباذنجان كلياته والفليفي، والله تحرم ما اللي ضاع بندوراي ولا عرن فليفي منا. والله امس اجت تراكس حطيت رجيته، بس يعني قلت كل ما اشوف ازعل عليهن، قلت له شليني. بعدهم سيجارات يعني عند صاروا يحملوا، كلهم هذول كلهم هيك اشطهم بتراكس. يعني شعور حزين، مثل ولد صغير عم بتربيه بالاخير ذبحته وموته. الاستنزاف الزائد للمياه الجوفية أدى لانخفاضها. يعني اليوم في استنزاف بكم كبير ميكن سواء المي اللي عم تستجر لصالح المجلس المحلي أو سواء اللي عم تستجر من قبل الأهالي كمان لري الأهالي. كان 125,000 نسمة اليوم يعني عد 300,000 إذا ما هو أكثر. ما بكفي لأنه هذا نشفوا الجبال نشفوا والخير العدام. الله يسترنا من هدول الجبين، ما في غيرها 3 جبال. كل الخلق عم تشتغل. مناطق ضعيفة ميكن جفاف، يعني جفاف. أولي كانوا بيحفروا 70، العاد لا بيحفروا 100 وفوق. يعني أول حاجة نحفر، يعني يجوز يطلع ما يجوز ما يطلع، يعني ما وعلى الله. يعني مرة بدنا نحفر لل100 بلكي الله يبعث له مي على الله.
بدنا نحكي عن المشروع الإسعافي اللي سمعتوه وسمعنا عنه نحن اللي نفذه المجلس المحلي. مشروع إسعافي مو أكثر ما إنه مو إسعافي، بده تعاون ما بين الأهالي وما بين القائمين على المشروع ليقدروا يسدوا جزء بسيط من حاجة المدينة بالمياه. مع بداية تحرير مدينة الباب كان عدد السكان قليل يعني، وكانت بحاجة لحلول إسعافية، فقدمنا محطة تحلية للمياه، وقدمنا مولدات للآبار الموجودة هناك، وكان في عنا صهريج كذلك هنالك يخدم، والمجلس أحضر العديد من الصهاريج، وكان يعني وضع مياه الشرب نوعا ما مؤمن في أول شهر شهرين ثلاثة. الحل الوحيد لإرواء مدينة الباب هو عن طريق مياه الفرات اللي هو عبر محطة عين البيضاء. أي مصدر آخر غير نهر الفرات مستحيل. مدينة الباب مدينة كبيرة، ما هي مدينة صغيرة ترتوى بمياه آبار. قدمنا دراسة لاستجرار مياه الشرب من مدينة جرابلس إلى مدينة الباب، ورفعنا الدراسة لعدة جهات بطول قرابة 75 كيلومتر، ولها العديد من المحطات على الطريق الواصل بين جرابلس والباب، ولكن تنفيذه كان صعب جدا، وحاولنا البحث عن تمويل ولكن لم نستطع تأمين ذلك التمويل. تقريباً 11 مليون يورو. خلال الفترة الماضية حاولت منظمات المجتمع المدني والمجالس المحلية إيجاد حلول لمياه الشرب والري المقطوعة عن المنطقة منذ 4 سنوات، لكن عدم تحقيقها للأهداف المنشودة اضطرها إلى إعادة طرق أبواب التفاوض والضغط الدولي لإعادة المياه إلى مجاريها، فالمدينة العطشاء لا يرويها إلا الفرات. راسلنا الصليب الأحمر والهلال الأحمر وأرسلنا لهم كتب رسمية
لكي يجاوبونا بشكل رسمي، لكي يقودوا عملية تفاوض مع النظام لكي يرسل لنا أو يسمح بفتح المياه لنا. لكن النظام تعنت ورفض أن يبدأ بأي عملية تفاوضية، رفض حتى النقاش بهذا الموضوع. في حالات الحرب أو النزاعات المسلحة، وهي التي تنطبق على سوريا في الوقت الحالي، يحظر القانون الدولي الإنساني تجويع المدني على سبيل المثال، أو يحظر مثلا استهداف أي موارد لا غنى للسكان المدنيين عنها، وهذا يشمل الماء. فسواء نظرنا الموضوع من منطلق تجويع أو نظرنا إلى الموضوع من منطلق يعني هجمات على أهداف مدنية متعلقة بالمياه، فهذا الأمر. هل يمكنكم متابعة هذه الجرائم في أروقة المحاكم الدولية؟ يعني بشكل نظري نعم، ولكن يعتمد على كيفية توصيف هذه الجريمة وعلى يعني ملابسات كل فعل، أو من خلال مثلا الضغط السياسي في مجلس حقوق الإنسان، ومن خلال يعني الاتفاقيات الدولية الموقعة عليها سوريا التي تضمن أمور المياه. ممكن مساءلة النظام حول هذا الحق. المساءلة ليست بالضرورة أن تكون قضائية، ولكن قد تكون تشكل ضغط سياسي على النظام وحلفائه، لأنهم يعني يخلون بمادة وبمواد صريحة يعني بما يخص المياه والصرف الصحي ووصول هذه المياه إلى جميع سكان سوريا، خاصة المدنيين. كان الربط بعد إطلاق حملة الحسكة عطشة من قبل أهالي الحسكة، أطلقنا حملة الباب أيضاً عطشة، أثير الموضوع إعلامياً بشكل يعني موسع. بعدها ارتأت الفعاليات اللي في المدينة، الاجتماع والخروج بعريضة موحدة موقعة من كافة الفعاليات، وتوجيهها لمسؤول الشؤون الإنسانية في الأمم المتحدة المعني في الملف السوري للضغط على قوات النظام لضخ المياه للباب عن طريق مضخة عين البيضاء. البدائل اللي موجودة هي الضغط على النظام وعبر المنظمات الدولية لإعادة ضخ المياه باتجاه عين البيضاء، علما أنه كل وسائل اللي ممكن يعني الفنية متاحة وجاهزة. يجب الضغط على النظام إذن. تواصلنا مع الائتلاف السوري لقوى الثورة والمعارضة، لكن دون الحصول على جواب، وممثل الحكومة المؤقتة يقول إنه يجب الضغط. فمن هي الجهات التي يجب أن تمارس هذا الدور؟ سؤال برسم الدول الصديقة للشعب السوري التي يهمها مد يد العون لهم وإرواء ظمائهم. يعني المي بقول لك المي دربها اخضر، فعلا المي دربها اخضر.